كيبدا الفيلم بساره وهي كتقلب على خدمة باش تعالج خوها اللي مريض بالسرطان وخاصو يدير عملية ضروري باش يعيش، واللي كتكلف 500 الف دولار. كيعرفها الطبيب ديال خوها على ملياردير سميتو مايكل، مستعد يتكلف بالمصاريف ديال العمليه، ولكن بشرط خاصها تشارك في لعبه ديال التحديات اللي غادي دار هاد الليلة في القصر ديالو، واللي ربح فيها غادي ياخذ 10 مليون دولار. كتستغرب ساره وكترفض، ولكن الطبيب كيقنعها. كيعطيها مايكل carte visite ديالو وكيقول لها فكري مزيان، والا وافقتي غنصيفط لك الشيفور ديالي يجيبك للقصر. كتقرر ساره تمشي للقصر، وكيجي الشيفور وكيوصلها، وتما كتلقى سبعة ديال المشاركين اخرين معاها. في نفس الوقت كيكون الطبيب ما عجبوش الحال وندمان حيت قنع ساره باش تمشي، وكيبان باللي كاينه شي حاجة غريبة بخصوص هاد اللعبة. في القصر كيحيدهم مساعد مايكل التليفونات وكيجلسهم على الطبلة. كيرحب بهم مايكل وولده، كيامر الخدم باش يحطوا العشاء اللي كيكون فيه غير اللحم اللي ما كتاكلوش ساره حيت نباتيه. هنا كيتحداها مايكل الا كلاتو غيعطيها 10000 دولار. كتصدم ساره وبلا ما تفكر كتاكل اللحم. كيشوف مايكل مرة اخرى واحد ما كيشرب الشراب وكيسولو علاش. كيقول باللي كان مدمن على الشراب وكان غيموت بسبابه، وهذه 16 عام وهو قاطعه وحالته الصحية تحسنت بزاف. كيتحداه مايكل باش يشرب قرعه كاملة ويعطيه 50 الف دولار. خونا كيشربها كاملة حيت محتاج الفلوس باش يسدد الديون اللي عليه. فاش كيساليو العشاء كينوض مايكل يشرح لهم اللعبة اللي سميتها شنو كتختار، وهي عبارة على جوج اختيارات خاص يعزلوا يديروا واحد منهم مهما كان الاختيار صعيب، واللي ما نفذوش في خلال مده معينة غيخسر اللعبة، وغيبقاو يلعبوا هكا حتى غيبقى واحد فيهم هو اللي غيربح 10 مليون دولار. كيسولوا واحد فيهم على شي مثال وكيقول له مايكل مثلا الا خيرتك بين تبوس ساره ولا ترافيس شنو غتختار؟ خونا بطبيعة الحال كيختار ساره، وكيقول لهم مايكل هكا غادي تكون اللعبة. فاش كيسالي هضرته كيسولهم على شكون بغى يخرج من اللعبة، حيت الا بدات مستحيل يخرج منها شي حد. كاملين كيوافقوا. كيعلن مايكل على بداية اللعبة. كيتم داخل مساعد مايكل بجهاز صاعق كهربائي واللي غيستعملوه في اللعبة. المشاركين كيتخلعوا، كينوض صاحبنا السكايري وكيبغي ينسحب من اللعبة، ولكن مايكل كيرفض حيت القانون واضح. كيتعصب صاحبنا وكيبغي يخرج، ولكن مساعد مايكل كيتيري فيه وكيموت. كيتصدموا كاملين وما كيستوعبوش اللي وقع، وكيقول لهم مايكل غادي تلعبوا بالسيف عليكم حيت نتوما اللي اختاريتو تكملوا. من بعد كتبدا اول جولة وكيركبوا الجهاز في الراس ديال لوكاس وايمي. مايكل كيسول لوكاس واش يتسعق هو ولا تسعق ايمي، وهنا لوكاس زعما الرجولة وكذا كيختار يتسعق هو. كيجي الدور على ايمي ومراة كبيرة مشلوله من رجليها، وايمي كتختار تسعق المراة الكبيرة وكتسخف. كلشي كيتصدم في ايمي وكيكملوا اللعب حتى كيجي الدور على ساره. كتسالي الجولة وكيعطيهم مايكل 10 دقائق باش يرتاحوا فيها، وكيتفقوا على انهم يضربوا الحراس ويهربوا. كيجي عندهم ولد مايكل وكيبقى يضحك عليهم، كيسبوا كال وكيقول له ولد مايكل عقل مزيان على هادشي اللي قلتي. في هاد اللحظة كيوصل الطبيب باش ينقذ ساره ويصلح داكشي اللي دار. كتبدا الجولة الثانية وكيقول لهم مايكل هاد الجولة صعب من اللي فاتت. كيحط لهم طورنوفيس حداهم وكيقول لساره واش تختاري طعني كال ولا تجلدي ترافيس بالجهد. هنا كتختار تجلد ترافيس حيت الا طعنت كال غادي ينزف ويموت. كيجي الدور على ترافيس وكيختار يجلد كال، وكنشوفوا هنا ولد مايكل عاجبو الحال حيت انتقم من كال بسبب داكشي اللي قال له من قبل. مايكل كيقول لكال واش تختار يجلدك المساعد ديالي بالجهد ولا طعن ترافيس، وهنا كال الرجولة كيختار يتجلد هو. كيطلبوا ترافيس باش يطعنو حيت الا زاد تجلد غادي يموت بالنزيف، ولكن كال كيرفض وكيتجلد. كيجي الدور على واحد اخر وكيخيرو يطعن المراة الكبيرة ولا يتجلد كال مرة اخرى. هنا خونا كيعزل يطعن المراة الكبيرة حيت كال ممكن يموت الا زاد تجلد، واصلا المراة مشلوله وما غتحس بوالو. كيطعنها كال وكيربط لها رجليها وكيطلب منها السماحة. وكيجي الدور على المراة الكبيرة وكتختار طعن ايمي باش تنتقم منها على اول مرة. مباشرة هنا ايمي كتضرب المراة الكبيرة، ومايكل كيعجبو الحال وكيقرر يعطيها تختار الطعن اللي بغات واللي يتجلد كال. ايمي حيت مسمومة كتختار طعن ساره حيت كتغير منها، ولكن كطعنها لكرشها ماشي رجليها. في نفس اللحظة كتموت المراة الكبيرة بسبب النزيف، وكيقول مايكل لوكاس واش تختار تجلد كال ولا تجلد ترافيس، وكيأكد عليه باللي كال غادي يموت الا زاد تجلد. هنا لوكاس كيختار يجلد كال حيت هو ميت بسبب النزيف، وبالفعل كيجلدو كيموت. كتسالى الجولة الثانية من اللعبة، وكيستغلوا المشاركين اللحظة اللي مشغول بها مايكل والحراس ديالو وكيهجموا عليهم. كتقرر ساره تهرب، وهنا مايكل كيجبد الفردي وكيتير على واحد فيهم كيقتلو، وكيطلب من الحراس ديالو يشدوا ساره. كتبغي ساره تهرب من الشرجم، ولكن كيشدها ولد مايكل وكتضربو. كيبان الطبيب وكيطلب منها السماحة حيت جابها لهنا، ولكن كيخرج المساعد مايكل وكيتيري عليه وكيموت. كيتجمعوا المشاركين واللي كيبقاو فيهم غير 4. وقبل ما تبدا الجولة الثالثة كتقول ايمي لمايكل باللي اللي خاصو يعاقب ساره حيت حاولت تهرب. كيغوت عليها مايكل وكيقول لها دخلي سوق راسك شوية وما تدخليش في شي حاجة ما كتعنيكش ولا غادي نقتلك. كيبدا يشرح لهم اللعبة الجديدة واللي سميتها المجهول، واللي خاصهم يعزلوا واش يغطسوا راسهم في الماء لمدة 2 دقائق ولا يختاروا برا ويديروا شنو مكتوب فيها لداخل. كيبدا واحد فيهم واللي كيختار يفتح البرا حيت ما قادرش يحبس النفس 2 دقائق. كيفتح البرا وكيلقى فيها صوره ديال المتفجرات، وكيقول له مايكل باللي خاصو غير يفجر لعبه نارية في يده، ولكن كتطلع ماشي لعبه عادية بل ديناميت حقيقي، وفاش كيفجرو كينزف وكيموت. ترافيس هنا كيختار البرا حيت ما يقدرش يغطس راسو في الماء، وكيكون فيها انه خاصو يجرح عينو ب rasoir. كيتخلع ترافيس وكيبقى يطلب في مايكل، ولكن مايكل كيبدا ال chrono، وهنا ترافيس كيضطر يجرح عينو على اخر لحظة باش ما يموتش. كتجي النوبة على ساره واللي كتختار تغطس راسها في الماء. كدوز عليها 2 دقائق بحال عامين، وحتى كتقرب تموت وكتفكر خوها وباللي خاصها تعالجو، وهنا كيتسالى الوقت. كيجي الدور على ايمي وما كتبغيش تختار تحبس النفس في الماء وكتختار البرا، والمفاجاه كيجي فيها تغطس راسها في الماء 4 دقائق، وهنا كيضحكوا عليها حيت ما حمدتش الله على 2 دقائق ودابا خاصها تقطع النفس 4 ديال الدقائق. فهنا بطبيعة الحال ايمي كتموت، حيت اصلا المتوسط ديال قدره الانسان على قطع النفس في الماء هي دقيقة ونص. كتبدا الجولة النهائية واللي بقات فيها غير ساره وترافيس، وكتكون اللعبة هي غادي يديروا قرعه، واللي جات فيه غادي يختار واش يسالي اللعبة ويرجعوا بجوج للدار حيين ولكن ما يربحوا والو، ولا يقتل واحد فيهم الاخر ويرجع ب10 المليون دولار. كتجي القرعة في ساره وكيعطيها مايكل فردي، وكيفرح ترافيس بزاف حيت ساره ظريفة ومستحيل تختار تقتله، ولكن للاسف ساره كتقتل ترافيس باش تعالج خوها. كيفرح بها مايكل وكيصفق عليها وكيعطيها 10 المليون دولار وكترجع للدار. كتدخل على خوها للبيت ولكن كتصدم حيت كتلقاه منتحر وكتب لها في رسالة باللي ما بغاش يبقى عبء عليها، وكيتسالى الفيلم.